السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن سبب من أسباب عدم اشتغال السيارة، وهو عطل في كنترول السيارة. فعند محاولة تدوير السيارة ولا تعمل، أو فتح الكونتاكت وملاحظة اللمبات في الطابلو، فإذا وجدنا عدم إضاءة لمبة التشيك فمعناها وجود عطل في كنترول السيارة. تعالوا نتعرف على كنترول السيارة وأسباب تلفه وكيفية تشخيص أعطاله. وقبل الحديث عن كنترول السيارة، تعالوا نتكلم عن لمبة التشيك. لمبة التشيك عبارة عن لمبة أعطال الموتور، يقوم كنترول الموتور بإضاءتها عند وجود عطل لتنبيه السائق للقيام بإصلاح العطل، وقد تحدثنا عنها في فيديو سابق. أولا، كنترول السيارة، وهو عبارة عن بوردة إلكترونية تقوم بإدارة موتور السيارة ومراقبة أدائه وإنذارنا عند وجود خلل في الموتور. عادة يكون كنترول السيارة بجوار الموتور في الكبوت، ويطلق عليه ECM في السيارات المانيوال، و BCM في السيارات الأوتوماتيك. ثانيا، الدائرة الكهربائية لكنترول السيارة. يكون لكنترول السيارة مدخلات ومخرجات. فالمدخلات هي قراءات الحساسات المتواجدة على الموتور، والتي تساعد الكنترول في أخذ القراءات، أمثال حساس الكرنك وحساس الكامة وحساس الأكسجين وهكذا. أما المخرجات وهي المشغلات التي تقوم بتنفيذ وظائف معينة، أمثال المباين والرشاشات وغيرها، وقد ذكرتها بالتفصيل في فيديو سابق اسمه 6 وظائف لكنترول السيارة، وإن شاء الله أضع الرابط بتاعه في الوصف أسفل الفيديو. أما في هذا الفيديو فسوف أتكلم عن باقي الدائرة الكهربائية لكنترول السيارة، فمنها الكهرباء المغذية للكنترول. يوجد نوعين من الكهرباء المغذية للكنترول: 1 كهرباء مباشرة من البطارية، وعادة يكون خطين كهرباء من البطارية مباشرة، ويكون في الرسم دائما مكتوب عليهم hot at all times، بمعنى أنها كهرباء موجودة دائما حتى والكونتاكت مقفول. 2 كهرباء غير مباشرة، وتكون بعد فتح كونتاكت السيارة، وتكون عبر تحكم في كتاوت. وكما هو موضح في الرسم، تصل كهرباء إلى الكنترول عن طريق مفتاح السيارة بعد وضعه على وضع on، أي فتح الكونتاكت، فيقوم الكنترول بالتحكم في الكتاوت الرئيسي المين ريلي، فيصل كهرباء إلى الكنترول أيضا، وقد تكون عبارة عن خطين أو 3 خطوط، وتسمى على الرسم دائما hot at on or start، بمعنى تكون الكهرباء موجودة لما يكون الكونتاكت مفتوح. ثانيا، الأرضي المغذي للكنترول، وعادة يكون 3 خطوط أرضي مغذية للكنترول، فكل واحد منهم مغذي لمجموعة دوائر معينة داخل الكنترول، ودائما نختار اللون الأسود لتوضيح السلك الأرضي على الرسم. ثالثا، أسلاك الاتصال بالكنترولات الأخرى، الكان بس، وعادة يكون عبارة عن خطين، كان هاي وكان لو، ووظيفتهم نقل المعلومات بين الكنترول والكنترولات الأخرى، وإن شاء الله يتم شرحه في فيديو منفصل. وتحتاج أعطال الكان بس إلى متخصص لاختبار الدائرة الكهربية له. ثالثا، أسباب تلف كنترول السيارة. رقم 1، الماء. يتأثر كنترول السيارة بالمية، فعند غسيل السيارة في المغسلة تدخل الماء إلى فيش الكنترول ومنها إلى داخل الكنترول وتتلف البوردة الداخلية، وقد حدث ذلك في العديد من السيارات، وتضطر إلى تغيير كنترول السيارة وإعادة البرمجة من جديد على السيارة، وتكون التكلفة عالية. 2، تعرض الكنترول إلى درجات حرارة عالية.
3. حدوث شورت في الأسلاك وخصوصا في المباين، وكثيرا يؤدي تلف المباين إلى تلف الكنترول. 4. عمر افتراضي للكنترول. احتمالات العطل. بعد أن تعرفنا على كنترول السيارة معرفة تامة ودراسة الدائرة الكهربائية له، نستطيع أن نحدد 4 احتمالات لعطل عدم استجابة كنترول السيارة للتشغيل. أولا، خلل في أحد أسلاك الكهرباء المغذية للكنترول. ثانيا، خلل في أحد أسلاك الأرضي المغذية للكنترول. ثالثا، خلل في أسلاك الكان باص المتصلة بالكنترول. 4. تلف كنترول السيارة. خامسا، حل العطل. 1. في حالة توافر جهاز كشف أعطال يجب توصيل الجهاز بالسيارة، فإذا تم الاتصال بكنترول السيارة يتم فحص الأعطال المسجلة على الكنترول والتعامل معها وحل العطل. 2. في حالة عدم اتصال الجهاز أو عدم وجود جهاز كشف أعطال يجب فحص فيشة كنترول السيارة للتأكد من عدم وجود ماء أو رطوبة بالفيشة تمنع التوصيل الجيد بالكنترول. 3. البدء في فحص جميع الفيوزات والكتاوت المغذية للكنترول والتأكد من عملها والتوصيل الجيد لها. 4. فحص فيشة كنترول السيارة بالآفوميتر للتأكد من وصول الكهرباء والأرضي المغذية للكنترول، وذلك بمعرفة أطراف الكهرباء والأرضي المغذية للكنترول من المخطط الكهربي المخصص للسيارة. 5. يتم فحص أسلاك اتصال الكنترول بالكنترولات الأخرى أسلاك الكان باص عن طريق متخصص والتأكد من عملها جيدا. 6. يتبقى لنا كنترول السيارة، فقد يكون تالف أو به عطل داخلي ويتم إصلاحه أو بكنترول جديد وبرمجته على السيارة. وفي نهاية الفيديو أرجو أن أكون قدرت أوصل المعلومة جيدا، فالموضوع كهرباء بحت وفيه قياسات كثيرة ويحتاج إلى متخصص للإصلاح، ولكن يجب على الجميع معرفة تشخيص عطل سيارته للذهاب للمكان الصحيح للإصلاح. وأي استفسار اكتبوا في التعليقات أسفل الفيديو وإن شاء الله أرد على التعليقات. لو عجبك الفيديو برجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد وعمل لايك للفيديو.